السلام عليكم الاخوان الطلبه، ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا اننا نكملوا الحصه الرابعه ديال تيتورا ماكرو ايكونومي ان شاء الله بحول الله. دونك غادي نحاولوا اننا نهضروا على شنو هو لا لوا بسيكولوجيك فوندامونتال ديال كينز في opposer la fonction de la consommation sur ce qu'il appelle la loi psychologique fondamentale. Donc Keynes خدم لنا هذيك لا فونكسيون دو كونسوماسيون وخرج لنا واحد لا لوا اللي سميتو لا لوا بسيكولوجيك فوندامونتال. اش كيقول هاد لا لوا؟ قال لك لي زوم توند à accroître leur consommation à mesure que le revenu croît, mais non d'une quantité aussi grande que l'accroissement du revenu. Donc فهاد لوكا كيقول لنا كينز بلي لا كونسوماسيون كتزاد، يعني كتاوغمونطا افيك لوغمونطاسيون ديال الريفوني، لكن ماشي بواحد لا ميم مانيير لا ميم بروبورسيون ديال لوغمونطاسيون ديال الريفوني. دونك يعني لي زوم طوند اكرواتر لو كونسوماسيون، يعني لي زوم كيحاولوا انهم يزيدوا لا كونسوماسيون ديالهم، ولكن ا ميزور كو الريفوني، يعني فاش ما عاد تزاد عنده الريفوني دونك كتزاد عنده لا كونسوماسيون، مي دين كونتيتي اوسي غروند كو مي با دين كونتيتي اوسي غروند كو لو ريفوني، يعني ماشي بواحد الطريقه باش كيتزاد الريفوني. واخا كيتزاد الريفوني دونك كيحاولوا انهم هما يزيدوا لا كونسوماسيون ديالهم، مي ماشي بلا ميم بروبورسيون كو لوغمونطاسيون دو ريفوني. عندنا غنهضروا كذلك على لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي. هاد لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي اللي كنا هضرنا عليها من قبل، هاد كتكون اصلا محصوره بين صفر وواحد. دونك هذا هو الانترفال فاش كتكون، دونك كتكون ديما صغار من واحد دونك اكبر من صفر. La proportion moyenne consommée diminue à mesure que le revenu augmente. Donc la proportion moyenne دابا la proportion moyenne à consommer كتنقص باش ما الريفوني كيطلع. علاش؟ لان عندنا لا بروبورسيون موين كونسومي، عندنا اشنا هي لا فورميل باش نحسبوها؟ هي الكونسوماسيون على الريفوني. دونك الريفوني كاين لتحت، باش ما تزاد الريفوني دونك هاد الفرق كيولي كينزل كيصغر. دونك باش ما عندنا كما في هذا الشيما، دونك لو ريفوني باش ما كيتزاد لو ريفوني لا بروبورسيون موين ا كونسومي il diminue. دونك غادي نجيو نهضروا دوزيامون على ليبارن. هضرنا على لا كونسوماسيون، دابا غادي نهضروا على لا فونكسيون ديبارن. عندنا الريفوني كيساوي دونك اون جينيرال، هادي دونك هادي باينه لو ريفوني جينيرال هو الكونسوماسيون زائد ليبارن، يعني داكشي اللي عندنا في لو ريفوني هو داكشي كنديروا لا كونسوماسيون زائد داكشي كنديروا ليه ليبارن. ليبارن اي ليكسي دو ريفوني ديسپونيبل سير لا كونسوماسيون. دونك ليبارن هو داكشي اللي كيبقى لنا من الريفوني، يعني داكشي كيبقى لنا من الريفوني كنحيدو منه دونك لا كونسوماسيون، دونك الي ريزيديوال. دونك ليبارن ايغال لو ريفوني موان لا كونسوماسيون، هذه هي لا فورمي ديال ليبارن. دونك ليبارن ايغال لو ريفوني موان لا كونسوماسيون. ليبارن كيساوي داكشي اللي عندنا في لو ريفوني جينيرال كنقصو منه داكشي اللي كنديرو لا كونسوماسيون. La proportion moyen à épargner, la proportion moyen épargné, c'est la part du revenu qui est épargné. Donc, il y a la part de le revenu de l'épargne. La proportion moyen à épargner, il y a la proportion moyen à consommer. Donc, la proportion moyen à épargner, il y a la part de la consommation. La proportion moyen à consommer. Donc, la proportion marginale à épargner, la proportion marginale, il indique la variation de l'épargne des ménages due à une hausse de des revenus disponibles d'une unité monétaire supplémentaire. Donc la proportion marginale à épargner كتشير لنا لداك التغير اللي كاين في سميتهم المدخرات ديال دوك لي ميناج بسبب ارتفاع الريفوني. دونك هذاك لا فارياسيون هي اللي يعني كتشير لنا ليه. دونك لا بروبورسيون
marginal à épargner égale la variation ديال l'épargne على la variation ديال le revenu. Donc داكشي باش نحسبوا لا variation ديك la proportion marginale à épargner كنشوف داكشي باش زاد عندنا l'épargne كنقسموا على داكشي باش تزاد عندنا لو ريفوني او دي نوتر مانيير هي كذلك واحد ناقص لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي لو دي فورميل اللي غيخدموا بهم. دونك نجو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال الكونسوماسيون ليبارن. هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك فيها جوج الحوايج، غادي نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا كونسوماسيون ولا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال ليبارن. دونك لا كونسوماسيون بالنسبه لا كونسوماسيون قلنا ديما هو بوزيتيف، ديما كيكون الفوق. دونك من ها هو عندنا لاكس دي كوردون، لاكس دي زابسيس. دابا عندنا كنرسموا لاكس ديال كنرسموا لا كونسوماسيون وكنرسموا لاكس ديال الغوفوني. لاكس ديال الغوفوني ديما كيكون على زيرو، دونك كيكون على زيرو من هنا. دونك كنرسموا واحد لاكس اللي كيساوي فيه الغوفوني لا كونسوماسيون، يعني كيكون كنقسموا داك اسمو على كتكون واحد لاكس ديال 45 درجه. دونك كيكون هنايا. دونك باش نرسموا لا فونكسيون دو كونسوماسيون خصنا نعرفوها اصلا، اللي عرفنا من الاول اللي كنا قلنا هي لا كونسوماسيون ايكال سي زيرو بلس سي ايكغيك دي. دونك هذيك سي زيرو ايكال سي ايكغيك دي كيكون عندنا ايكغيك، كتكون عندنا سي زيرو. دونك كنعوضوا، دونك كنديروا على العلاقات الثلاثيه باش كنخدموا. دونك كنخدموا كذلك على بالعلاقات الثلاثيه وكنرسموا هاد لاكس ديال سي زيرو، دونك ديال لا كونسوماسيون. هذيك سي زيرو دونك هذيك عيل سي زيرو اللي كاينه في لا فونكسيون ديال الكونسوماسيون، هذاك لاكس اللي كاين تما بزرق الفوق. دونك هاد لاكس هو لاكس ديال الكونسوماسيون. راه نساو هنايا ما داروا لا فورمي ديال ديك لا فونكسيون ديال الكونسوماسيون اللي هي سي ايكال سي زيرو بلس سي ايكغيك دي. دونك خاصهم هنايا بلاصه الغوفوني كبر من الكونسوماسيون. دونك نجيو نشوفوا هنا التغيرات اللي كاينين هنايا. نبداو من حدا سي زيرو. حدا سي زيرو كاين عندنا الغوفوني، الا كنا لتحت عندنا كيكون عندنا الغوفوني صغر من الكونسوماسيون. دونك فعلا فريمون كيكون عندنا لا كونسوماسيون هي اللي كبيره. يعني عندنا فهاد لاكس فاش كنزيدو الفوق كنتلاقى هاد لاكس ديال لا كونسوماسيون كيتلاقى مع داك لاكس ديال الكونسوماسيون ايكال الغوفوني. هنا كتساوي عندنا الكونسوماسيون ايكال لو غوفوني، فاش كيتلاقاو هنا كتساوي هاد لو بوين. كذلك عندنا وهاد لو بوين اللي فاش كيتلاقى هو واحد لو سوي غنهضروا عليه، لو سوي دو ديبان. دونك فهاد لوكا كيكون عندنا لو سوي ديبان. دونك واخا ماشي في الكونسوماسيون ولكن بالنسبه لا فونكسيون ديبان. كذلك عندنا في الجهه على اليمين كاين عندنا الغوفوني كبر من لا كونسوماسيون، يعني هنا في هاد لوكا كيكون عندنا ديما الغوفوني كبر من لا كونسوماسيون. دونك الغوفوني كيكون عندنا كبر من لا كونسوماسيون. نجو لتحت، يعني لتحت تحت زيرو، يعني تحت لاكس ديال يعني في الجهه النيجاتيف باش نرسموا هاد لا فونكسيون ديبان. هنا دار لكم لا فونكسيون ديبان اس ايكال موان سي زيرو بلس اس ايكغيك دي تي. دونك في هاد لوكا هاد لا فونكسيون غادي نخدموا عليها، هي اللي غادي يكون عندنا واحد ليغريك دي تي، غادي يكون عندنا لا اس ايغريك دي تي، غادي يكون عندنا كذلك سميتو غادي يكون عندنا لي بان. دونك غادي نخرجوا لا فونكسيون. دونك فاش نجو موان سي زيرو، دونك هنا يعني كان عندنا سي زيرو الفوق، دونك هنا عندنا موان سي زيرو، لان ديما لا فونكسيون دي بان راه نيجاتيف. هادي سي في هاد لوكا اللي على اليسار دونك عندنا لي بان صغار من زيرو. دونك فريمون كيكون عندنا لي بان صغار من زيرو، ولكن فاش كنجيو في واحد الوقت كنلقاو لي بان ايكال زيرو. فهاد لي بان ايكال زيرو الكونسوماسيون كتساوي الغوفوني بالنسبه لا فونكسيون دو لا كونسوماسيون. فهاد لوكا كيكون عندنا لو سوي دي بان او لا لو سوي دو ريبتير. فاش كيقول لك مثلا حدد لي لو سوي دو ريبتير غرافيكمون او لا لو سوي دي بان، كتجي في هاد لوكا فاش كتلقى لي بان ايكال زيرو. دونك نرجعو على اليمين كنلقاو كذلك لي بان كبر من صفر. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك، راه ساهله. دونك كتاخذ لا فون كترسم لاكس ديال الكونسوماسيون، كترسم لاكس ديال الغوفوني، كترسم كذلك هاد 45 دوغري، هذا لاكس ديال 45 دوغري، كترسم
لا كونسوماسيون كترسم ليبارن. دونك هذه واحد لابليكاسيون هذه كاينه عندكم في لو كور. دونك هذه دايره لكم البروف غادي نصحوها. دونك هاد l'application قال لك vous disposez des données suivantes sur l'économie d'un pays. عندك هاد لي دوني على واحد ليكونومي ديال واحد الباي. عندك الغوفوني ديسپونيبل، عندك لي ديبونس دو كونسوماسيون، عندك القيم ديالهم. البروميير كيسيون قال لك كالكول لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي. يعني دوزيام كيسيون قال لك كالكولي l'épargne pour chaque niveau de revenu disponible. Quel est le seuil de rupture؟ يعني هذاك لو سوي دو ريبتير اللي هضرنا عليه في لا بريزونطاسيون غرافيك، ولكن هنا غادي تحدو حسابيا ماشي مبيانيا. Troisièmement, calculer la proportion marginale à épargner. Donc نمشيو للكوريكسيون. هنا عندنا الريفوني ديسپونيبل 300 400 500 اكسيتيرا. دونك عندنا لي ديبونس دو كونسوماسيون، عندنا 340 كدا 420 دونك اكسيتيرا. عندنا قال لنا كالكيلا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي هي بي ام سي. عندنا دونك هذه فورمي عندنا في الكور هي لا فارياسيون ديال الكونسوماسيون على لا فارياسيون ديال ليبارن. فاش نبي نحسبوا الاولى ديال 300 كنجيو كنديرو يعني باش نديروها باش نحسبوها ما يمكنش. علاش؟ ما عندناش واحد الاسمو اللي قبل. يعني خصنا ديما يعني عندنا لا فارياسيون. هنا ما كاين لا فارياسيون لا والو، عندنا يعني يلاه فاش بدينا. دونك هذه ما غنحسبوهاش. فاش نجيو للثانيه ديال 400 كنلقاو باللي هذاك لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي كتساوي هي لا فارياسيون ديال الكونسوماسيون على لا فارياسيون ديال ليبان. لا فارياسيون ديال الكونسوماسيون هي 420 ناقص 340 على لا فارياسيون ديال ليبان ديال الغوفوني هي 400 ناقص 300. دونك هي 420 ناقص 340 مقسومة على 400 ناقص 300. وكذلك بالنسبة للآخرين اللي باقيين نمشيو كذلك لي بان كيساوي هو قلنا الكونسوماسيون ناقص الغوفوني ناقص الكونسوماسيون. داكشي اللي عندنا في الغوفوني ناقص داكشي اللي كنديروا ليه لا كونسوماسيون. الغوفوني هنا عندنا هو 300 ولا كونسوماسيون عندنا 340. دونك لي بان ايكال ناقص 40. كذلك بالنسبه للاخرين ميم فورميل كنخدموا عليهم. نمشيو لا بروبورسيون موين ا كونسومي. لا بروبورسيون موين ا كونسومي كتساوي الكونسوماسيون على لو غوفوني. دونك الا خدينا الكونسوماسيون في الاولى شحال عندنا فيها 340 قسمنا على 300 ديال الغوفوني كتعطينا 3.1.13. دونك نمشيو للاخرى كذلك ميم شوز كنديرو 420 مقسومه على اش على 400 دونك عطينا 1.05 اكسيتيرا. دونك هذا هو لا سوليسيون ديال ديك لابليكاسيون. دونك عندنا واحد الكيسيون اللي بقات لينا قال لك في الكيسيون الثانيه قال لك كالكولي لي بان بور شاك نيفو دو ريفوني ديسپونيبل. دونك هذه فوار لو طابلو. دونك راه جاوبنا عليها دابا، ولكن قال لك كيل اي لو سوي دو ريبتير. دونك لو سوي دو ريبتير اللي هضرنا عليها اولا لو سوي دي بان. هاد لو سوي دي بان عندنا قلنا عنده دو كونديسيون. يعني فاش كيكون عندنا لو ريفوني داك لي بارن كيساوي زيرو، وفاش كتكون عندنا الكونسوماسيون كتساوي لو ريفوني. فهذا هو لو سوي دي بان. الا جينا للطابلو درنا واحد المقارنه كنلقاو بلي امتى كتساوى لا كونسوماسيون مع لو ريفوني كيتساواو في هاد 500. دونك لو سوي دو ريفوني دو ريبتير هو ايغال 500. دونك هذا هو لو سوليسيون ديال هاد لابليكاسيون. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا ان شاء الله. وموعدنا في الحصه المقبله ان شاء الله بحول الله باش نهضروا على لانفستيسمون.